اللي معاه دلوقتي بقى ايه؟ اللي كان بيعاير اخوه بالخلفه، وده بتاع ربنا، محدش له حاجه في نفسه. كل انسان ربنا بيخطيه من عنده. الخلفه دي بالذات ما نقدرش نقول فيها حاجه، ولا نعاير فيها، ولا نعمل فيها، عشان كله بتاع الله. طبعا محمد طلع غاب قوي في الحته ديت، اللي يعاير اخوه بالخلفه ده بتبقى وقت، او ربنا لسه ما ارادش، بس هما ما عندهمش ايه كده يعني. طبعا الحاجه سعديه حوارات طلعت، بينت الاسرار المستخبيه. والاسدال اهو يا جماعه، لو انتم مش مصدقين الاسدال اهو. استنى هوريكم كمان دليل عشان تعرفوا اللي انا ما بكدبش عليكم. بينه وبين طريقه ابني عمار، ما شافتش مني اي حاجه وحشه، ولا عمري عملتها وحش، ولا عمري هي شافت مني اي قسوه لها ولا لبنتها. ليه؟ بنت رجاله، بنت اصول.